مأتوي حصير مأتوي لنا علامة كاو كفل حدا ترجم علامة رب حسب كتونجيل كفل خلته جعزوس كتونجيل كابت مالك السابلومي كفل سلسة دما فتناسب كتونجيلن هاري أجل جلوتن كاو متقاللي صباح تعيو زمسل نايسب كتونجيل قداي زبل من ملخاتيو علامات صحف كمتي بتصوبنا أو سلامات جلوسوا أجلجلوس سبكة وانجيل أو أرثوذكس تواد بيت كريستيان زنبرون زلون بركي بمجلس نزحش أجلجلوت من لعال مفتاري حزتي أنا زد حسوسو أب تجري زنبر هنا تطرحي من البات خاون توصينا بزح خسف حسلا زخل مالت أبيت كريستيان زلعلة تخرج زدليو علتها وتكبر هو مهارزول أملاكاوي قال مفتصام كون قدني مخنياتو قدست بيت كريستيان أقدم خاب قويتا استقبلوا تتزاز سوسلا زخانة كلهم نزي سعيبهم زموت وقديات سلا زخانو قدام نتكركب قدني نزي تردو قدسان أبو نسبكة وانجيل قدامنت بمهاب بعل تخرتون بمهاب بحطيات سلمة عالم بوانجيل كبره غيرهم يوم طعم قدس الناس أنا عالمون بوانجيل جاونت كتعم غيرهم يوم زيت راح يكونن نساتهم أو زمنهم صريحهم راح يكونن حليفهم هارياوي أجلجلوت تتناخيرو كقصل ويزيني إكور ساكم وكلهم رأيه زبل حدا راب هيهم بسنة يقدر حليفهم هذي أب زمنهم طرح زقار سرح كم زي كونه قاليصهم حدرا يلوم يوم كيلوم زي أزي مفصام هذي حدرا بولد خام بلع مهانا يعتم ملافت مالتي أبزق على زي أجن ويزيني إكبر رأسكم وكلهم رأي رأسه زي حلو كالك حلو سلا زي خل بجمرة رأسهم حلو كاوقت سيكم كا نتوما باقع خريستوس حلو زول ما دخت إذا الله مالتي الذي خالنا محلاو مجمرة بعد خاخت حلو لك خالي نم مجاب كأخت مجاب قدنا مزخنا إزارينا مالتي حيزر لو تبط كنا تبتقرأ أنت أيز مسل تيلنا هذا أو عبيت ختماتات بمتأنو من البات بمتأنو زبلون زي كون تحتون كوني خيلي نايسركو جبائي سومناوي ورحاوي عمتاوي كبر آلات مخنيات غير كازو وهاب تمرتي حليفو دما فلي جبائي سبكتون جيل زجبارو لكوناتات كاو قد سيلو دما زمت من قص السنة تمرتيت يو عبد دراش وي بتفعل ملكعو أبيات تمرسن بزهو أقل قلتي زلنا بحفشة ناي تجراي سبكة وانجيل بسنة تمرتيت زمر راح زلوا مبالغن زحيشي مثلاً أب الدسابة ويبكال خبابات ترينا ناي سنة تمرتيت أقل قلت سنة كدامن أبد دراش بتفعل برنامج كان أبدأ خالص خمسة خلينا نفلت أبزي أب تجراي جن توانا الأخوات ناي سبكة جبعي يكون توردات هاجر سبكت أو متقار كسب السعنة ناي سنة تمتيت مريح النتيو نقدر متوز إزر أب تجراي تجبط كناتات كلها نفلت أصله أنا مالتي أبقتر أبزلو أبيات كريستيانات قدامات جنا مبزحت أن يترف سواكي وانجيل قداس سينا نتعصوا ينزركا أبتن أزين وحدات دما كابتم زلو وحدات كانت زحشة زبهال كهن بلمدي والسن تمرتز وهاب انتخن بأبزح حقنا تأمراتن قدلاتن ناب أنقوا تقرينيان ناترقوا مزن القرار له نتاتي زل زي أول قن عدليا مغنيات خابزي أستحتتون سلازلا مؤمنان أو دم مهرات تأكيبهم كهن تسعينو عبيت عد مرقو زبهالو اللي بركي توسعيه تقرأ سنبت يكون كالب علات سكعبي سب يمرقنا سلام زحدر سلام يعلنا يلو تكهن مرقو السنبابة له يزول له خناتات تقرأي مالتي مباركس يترف هبقتر حيزي أب كتما زلو زحتول أكايدا طرح بزلو زحتول أكايدا طرح دوغمان قانونان تاريخن توفيتن قدست بيت كريستيان محلاو بحفشا مؤمنان مناسي دما بفلاي زمن كاب زفريو نفاقين كحدتن كدحنو كاب عالماوينت رحيقهم منفساويان كخونو كبر بيت كريستيان تحليون أب قصالاي ولدو كحلف قدست بيت كريستيان كاب دخنت كتوصل بأنصارو بأتوت رأسها كتكل
دليت أجلجلتن تجلجلتن قدست بيت كريستيان كمالا مقبار فتسيمو زي حسابه يخون بتحيز الله كايدانا دويلنا حسيبنا قلطفنا ناب جبراوي من قص استزياتنا أنصلالي نازل لحدقة كبير بفلاي أبز حز أوان كلتا قديات اللونا هذا قبل على تجراي بزتولى عدما وكينات مخنيات تقعد أسنة لبونا أمانة تجراي كحوي جبا قال أي منور سلامة كساتي برهان سور سديدو كدلدل عمبيبو كفرين مقبار نزع عودي مالت نسبكة وانجيل قدام نتمهب أقداسي انت زي كوينو تم قدم زي تزاربكم راح زي كونس زوم كلتا نقرا زي اتم حزنا كوانت نبقس حزبنا حو انت زي غيرنا منور سلاماون كدلدل تزي غيرنا هلاوينا اب حدا غازا اتوي مالتي نازي مبقس بمقبار اب كفل حدا ياو ترجم علامان ربحان سبكه وانجيل منالبات توبزي بزح غزي كوسد ايدلن انا كباخاتكم زمهارون بر أوزيك سبكوز نجار يكونن سلاي سبكات تعيو ترجمون تعيو زبل بزح أبزي أجن حنت نجار كبل زدلي نمسبخ فلتات مدرخن بهجن طرح أخو لا يكونن زبل من نتيجة لنا ميلا ويتباب السبب خا والصاني اتزلنا أيو كيزي كنت زدل خايو وي أبزر خب كاي قط أمي بدل الكاتزارولو ساعات يكون سباتنا بجبراوي هيوت كأتون مقبار حدا سباقي انتي عين التمرتي نمن معاز أبي كماي كقرب كم زلوا متينو تمهرتون مالأختون كشنو تمهرتون مالأختون يزو زلوا ما بزحتو جزيا مهرنا طرحنا نخي نايت تمهرت مالأختي تاي مهانو كيسرصنا نبابن بيبنا نخدولو سلازلو سلازي تمهرتون مالأختون كشنو مقراب كم زدليو مردا يدلي مال سبكت ترى زروا سلازي كونه وانجيل مالت تاي مالتيو ያው بسرات مخانو ሁላትና እንፈልጥ ትምርተ ወንጌል ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ተወሊዱ ፍዳን መርገብን ጠፊኡ ውሉድነት ወይ ክብር ደቅ ሰባት ተመሊሱ ወድ ሰብ ካብሌት ኃጢያት ተሐዲሱ ዝብል በመሆኑ ትምርተ ክርስቶስ ወንጌል ወይ بسرات ክባሃል ግቡ እዩ ይብሉ ሊቃውንት ስለዚህ ትርጉም ስብከትን ወንጌልን ዝብል ቃል حليفة علامة سبكة وانجيل تايو علامة سبكة وانجيل بغلت ملكع مرأي نخيلي مثلا حدا بتقلل كلايك أب الزرز تبتقلل لا أب يوحنس وانجيل معرف عسرا قصص ثلاثة حدا نرخو قالي لا وانجيل تقلل لا تقلكم كما تؤمنوا أنتمو كما يسوس وأتو كريستوس ولد إغزابير وأمينكمو هيوتا زل عالم تركبوا بس مزياو تاناي وانجيل تلخو زيايا تا علامة زيايا تلاي مالتيو سبات بيسوس كريستوس كأمنو بزي بيلوم كأزل على هيوت كرخو مقباري إذا عند حركوينا ناي سبكة وانجيل علامة إذا أنا قبر دلنا يا تحزي سبات هيوت كرخو بيسوس كريستوس أمينهم هيوت كرخو من قصة سمعت كورس عند حركوينا ممكن سرح لنا مالتي بزي سرح زركبنا قرص لزي لا مالتي قدست بيت كريستيان بوانجيل وكان هيوتنا بوانجيل مراهيكنا وتزازات الصدق بوانجيل متقوى يبل قصيلو وبوقت مع اسر الشيطان تبتك እና በለት ስለ ወንጌል እትዝምሮ ውን ክንዱዚ ዝአክል ዕቤት ዓቢ ዕላማ ዘሎ ወምዃኑ ናብ ዝርዝር ከናቱ ከለና ድማ ስብከተ ወንጌል ኢአማንያን ከአምኑ ምግባር እዩ ዕላሙ እዚ ሕዚ ምናልባት ምስቲ ንሕና ንኸዶ ዘለና አካይዳ زي أمانو كنا إمن دينا عرن قبر زلنا وإذا أمانو خنبتن سو ننحد حدنا كأرب زلوا حتوي قنت بأنصار استوهبنا لأخ ويتلأخو علامة ونجيل جن إيه أمانيان كأمنو مقباري زي آخر رجاجز كريستوس بسجا مستقلت أقل قلوت بزي أي جميل بس هاجزيه وقربت من قصة سمايات نسوه وأمانوا بونجيل بمالتيو سرح الجمال سلزي زيادة سبات ناي مدحان سرح مخانو إنا نجنزة ماله نجار دهنا تفتسيونا بسمايات كعرك كلون بيت كريستيان كل تحلف النتي ذهبا
حدا قال ونجيل بمسبخ دق مزامرت ناي مفراي حلافنت ناي ممهرنت حلافنت زي كل جزء زنجر هو ومهارو كله أهزابه تاو قصيل وسبك ونجيل لكل فترة أو أود ونجيل عدلو خمسة إلا نخل فترة ونجيل مسبخ زيادة هناي مجمرة فالأخوة مخانا يا علامة سبكة ونجيل مخانو قلت سي مالتي تخيل أي أبنولاوي النت حلوا نفسات تا خافت كريستوس كعرك كلون بيت كريستيان ذهبا تمساسال النت الله يوجن أب حلوا نفسات كتسمعره يو حدا رازبله ويما مرح ذهب رأيك يا باقية مهاسئية أباقيتي نمنان بببركو وببمعرقو كحلو خمس قبومي كحلو ببمعرقوم ببدرجة طرح زي كونا جن من علبات أبزي كنحلوهم كلنا خنجورز قبات أنك أكيون جليسولنا يو رأيو زهالو هبيكم مرئتو لإجزابير التنقاسيوس نا إجزابير مقاسم مغان سوين إحنا تفتيفنا زفترنا يو إحنا كابزي من بار زمس أنا يو زترنا يو بقي عملنا أو دون جيل بعلوانا منان إجزابيريو خبل كله أنزت أكبوم ويتقنيوم بكور هي حزي بأنصار زقال زيا مؤمنان وهبتو أملاك مخانم تجنزيبنا كمئنا إنما حضرهم نسبكم نولاوين نخانم زلنا بحلو نفسات دخينا زلنا زل حتى كلاتنا لنا كسر زقبويو بزي مسارات قدست بيت كريستيان اتي غويتا وبي كلااتني اباغ الا يكون امزنتو اصد هالوني امصون زي كما يكون احد مرئت لاحدو نولاوي زبولو ناي كريستوس قال كفصم بونجيل مربنت ناصمدت اي امانيان كامنو مستمهار ذا امنو كطمقو مغبار قند علامه ايو نزي كعا امنا كتغي يغبا ممهر بغابي مستير سساحصيون بتمصحفهم زبلوا ነገር ለፍቲ ምርቃ ሰዓቱን ወሲያ ነይረ ኣብ ደገ ጽፈት በጊ ንምሕላው ኣብ ገዛ ኮይንካ ክትግብሮ ትኽእል ነገር ኣይኮነን ወፂኻ ወንጌል ኣይ ምስባኽ ቀዳማይ ዕላማ ቤተ ክርስቲያን ምዃኑ ይዘርየና ተኻልኣይ ምእመናን በሃይማኖት ክጸንዑ ምግባር እዩ ኣእሚና ምጽና የመለና ኣብ ጸኒዖም ክነብሩ እዩ ሃይማኖቶም ከይልውጡ እኳ ደኣስ መንግስተ ሰማያት ንምውራስ እስካብ ሞት ዝተኣመኑ ክኾኑ ታው ሕዚ نحلونهم دينا زلنا ويس توم بعلتهم زطفوهم زلوا خوينهم بسنكنا زطفخ خلو ده يلن زين حدا نغري مالتي بفلاي ابز حزلنا الاوان اصرار هيمانوت بتحاده مداي ببزح عينت متالل تمرتي بخالق دما ترادو ወይ حجز مخنيات بمغبار مؤمنان كابرت ارثوذكساوي توحد هيمانوتهم كوصو اب ጉዳይ ሃይማኖት ምድኻም ክፍጠር ሃይማኖት ባህል ነገር ኣብ ደቀ ሰባት ዋጋ ክስእን ኣብ አይምሮ ደቀ ሰባት ክጠፍ بتاعم ዝስርሐሉ ዘሎ እዋን እዩ ማለት እዩ بخال مداي ድማ ዓለማዊነት ነጊሱ መናእሰይ ሃይማኖቶም ባህሎም ታሪኾም ዘንጊዖም ብምዕራባዊ ባህል ዝጽመዱሉ ዘሎ ግዜ ሕዚ ኣብቲ ኢድና ዘሎ ሞባይል ጥራሕ ዘምጾ ጉድ ምርኣይ እኹል ናብ እያ ትኸይድ ዘላ ዓለም ውዒልና ብዝሓደርና ቁጽሪ ካብ ህይወት ናብ ሞት ዝግበር ዘሎ ጉያ بتاعم خبيدي قال كاف فقره بيت كريستيان يروح له منفساويان مناسي بحفشه انا منالبات قال غزي زخونه عدل انت رخيبك غلصو زل حدا ستايل حدا مصحف ني حزي منافقان صحفهم حدا مصحفتي كاهناتن مناسين فصيمم كتصالون كرحقون كونه تبايلو نزي طرح استصحف مصحف رخيبالله بقى ابو مونغو ابوتات كهناتن منسي ولدن فصم افلالايك فطرنت حدا مولو مصحف تصحيفلو كاو نقيسه زوصحوم ነገራት በጣም ዝገርሙ ነገራት ስለዚህ ኣብዚ በጣም ከቢድ ዝኾነ ዋን ኢና ዘለና ማለት እዩ በኻሊ ገጽ በአጉል ፍልስፍና ዝደንዘዘ ድማኒ ትግራዋይ ደኸይዙ ብስሩ ፓጋን ሃይማኖት ዘይብሉ ናሙኻን በመስተን በመዕወን እጽዋትን فزيز حزنا بتقرأي زوج عزو مكاين كنريهم كلناس اخلص تسعنو ديوم ويس مستستسعنو تيلنا فقدو ما قد زولو قداي مني أمني زراقف زولو إذا مستزوي كسبات تأيز قورم زولو معالتا وخندي مستأيسات يسب ناب زي ناب انسساو بحيري تلويتو زنب زولو إذا كبيت كريستيان أبزلاتو مدرك فتصم نور دينير بيت كريستيان ابزيلاتو مستحرم خوينو بزللو عالم
ቤተ ክርስቲያን ከአብዘላቶ ታመድሐኒት ጽዋ ህይወት እትህብ ቤተ ክርስቲያን አብዘላቶ ምድር ድማ በመስተ ዝፈዘዘ መንእሰይ ካልእ ግደፍ ወስሩን ምዕጣቅ ዝተጸገመ ማለት ኣብ ዘይግብኡ ተግባር ክትራን ኣብ ጮያን መቅታልን ዝተዋፈሩሉ ግዜ ምዃኑ ግልጽ እዩ وحيزسي بحد حدا جزء أب تقرأ أب عدوى أب مقالة أب كله ختمات هالتقرأي تفصيل ما مزبهالو زلوا سبق تلبي الكاس 3 مليون مسمالت نتقرأي بهاي ما نتيقن بتاريخه بتقرأي من النتو يقل صودي تيلاس وأما من زبزلوا له مدرخ أيو كهنات لك أنا باباسات سواء كانوا ونجيل بعلا بيت كريستيان أبزلاتو مدرس إذا نجار زي كفتس كله وأنت أيوم ده أخطأنا خن بحال زي النجار أنا بتعمل شيء كتفتري كما يجيبولنا أحزاب ينخن اللي عزل لنا إذا مثلا نمالك كابزيز طرف دما نزي حقة وسدة ناتقال عزر كما نسي قصرو زفلت أيكون أبزي حقة وزور زل خد عم تسدت راح يكون تزسدد زل أبزي حقة سدت سجردوب تساجير تسماريو هذا نتو 5 مليون تزيم تسيخينا بقانق أتقرينيا نتا ديو نادو ولا دم كتنبع زقبر زلون تقرأي سلازي فوس زادلس حمام من هنا مالتي مو سبكتون قال حز علامة سبكتون قال تخال أي تأي مالتيو توم أمنتك صنعو مقبار كوين النهالو جن أمنتاي لنا زاري الناي مثلا سالساي علامة سبكتون قال مؤمنان بكريستيان أو سنة مقبار كبرتو مقباريو كم تسفلت كم سرح استفلي إمنت كنتو يو ود السب كواجان تزبلت كأ وي استفلي زجورة كأ بمؤمنو أيقونن بمؤمنو ترى أيقونن أمينو بزفت مثلا يجبريو أجان أنتني أمن ويدا نجس وبتو كتوا هايلي عرفت نايدك أسك أو تاريخ كن كيد كل الناس تجرمي لا يسوسني أمنه ولا بأولوسني أمره أنتم مسلم أيكم بس أيكم ده يكون نيزولا متعم تجرم كي خافتم دك ليك كهنات بزبلت سيدان كريستوسن بأولوسن فليو 5 فلت مدهاني على من ميكائيلن فليو زي فلت مؤمن الأبز حقيفنا بزلنا له بايتها عاد رخا مدهاني على ملك أمل أختي برجت ما نايم الأخت حلق أيو تخالي مداي جن نايتي بهلا نعو زي الناس أصلا ديتيلنا جن يعني تنهاي حزبنا جن الزابي أو كم زيادة الله هيدا أيو موتي نجورو زلنا بصورة مؤمن لنا حزب كريستيان لنا أمان لنا نقوله أو كم يزبل قد أيزولو خنبل يجبا مهنياتو سناي جبري استفترنا العلماء أيو فرد علت مسأتون نحد حد كمت أنصرف عمها بستمسرتي سلازي نبيت كريستيان تالأخص مؤمنان بيمان كريستوس سميعهم على هوت كساب السمعو زلق إيمانه كاب على سكيت كدحنو كسام مقبار نوح رحقات زقعز أقل قلوتي زلنا أب هاي مارتون كصانعنا مقبار علامة ناي سبكتون جيل سنعي من تزوي سبكتون جيل كند زقبا أنت مهرنا أمنتي حق ترديهم زلالماوي هوت كورس أنتي سناي نجار كجبر إلهم حطوا النجبر كنجبر نخلينا مالتي خاوقات إلو دما أسرات بخارات قداميات زي مخفال سرق مخانو كردو نجبرينا بزون جيل زي مردات راح يكوننا نبكر مجزابير أنت حيزك قرب كولو نلعللو حدا ناي سبكتون جيل مسارحي مالتي حدا مسارحي ناس سبكتون جيلي مالتي زي تردينا بقر ناي سبكتون جيل أقل قلوت كنتجه جباي رابعي علامة سبكتون جيل زتجاجي سم من لاسي نبي يوسي سأن فلتة هزبيت أفهم زلين نقرنا هزبي فلتة بمسأنو يتأفل له مسولس كتصل بلان تايديات بالمجم نأخذكم من الأكاونت وصانا بوتات محتات دفرت كي يخونا نبر تايات بالكتصيلا سخاون فلتة تسألي أخال حكي أتبل عدتم كهنات ياتبل وقلسي عدتم كهنات سخاتكم هون فلتة تسأليهم فلتة تسأل أقل قالي أبزلو بايتا هايمانوتو بيتا كريستيانو كتسأل زخيل ولدو انت مسأ كما يفرجك مسيخي
ስለዚህ በሰአን ፍልጠት ሰብ ይጠፍለው ንጉስ ሰሎሞን ድማ በመንፈሳዊ ፍልጠት ሰብ ናብ ህይወት ከም ዝመጽእ ፍልጠት ንዘጥራያ ፍልፍል ህይወት እያ ይብል ስለዚህ ክልቲኦም ኢድና ኣሎ ሰአን መምሃርና እውን ሰብ ነጥፍለና እንድሕር ሰሪሕና እውን ህይወት ክነትርፍ ንኽእል ምዃንና እዩ ዘመላኽተና ማለት እዩ ቅጽበታዊ ለውጢ ብቃል ኣምላኽ ጥራሕ እዩ ዝርከብ በቃ ዓለም ናይ ምልዋጥ ክእሎ ዘሎ ብሓፂር ብዙሕ ድኻም ከይድለየ ጴጥሮስ ጳውሎስ ሲ ሳውል ለምን ትሰደኒ እኮ ያዝመለሰቶ ዘቃል እዚኣ እኮ ዝመለሰቶ መን ኢኻ ክብል ዝኽኣል ኣውዲቑ ማሪኹ ኣልዒልዎ ከም ሓድሽ ማለት ዝነበረ ዒንቶ ጥፊኡ ካሊእ ዓይኒ ዝነበረ መንነቱ ለዊጡ ካልእ ክዎ ዝኽኣለስ ብቃል እግዚአብሔር ቃል እግዚአብሔር ናይ ሃጣን ውሽጣዊ መንነት ነኽኡ ብቅጽበት ናብ ሰናይ ግብሪ ናይ ምምላስ መለኮታዊ ኃይል ከም ዘሎ ኣብ በዓለ 50 ናይ ቅዱስ ጴጥሮስ ስብከት ምርኣይ ጥራሕ እኹል 3000 ሰባት ኣብ ሓደ መድረኽ ኣነ እዚ መድረኽ እዚ ከመይ ዓይነት ምዃኑ እስትናትና እውን እናነጻጸርና እንተሪእናዮ 3000 ሰባት ብሓንቲ ግዜ ምእማን ምኽኣል ጴጥሮስ ተፈለየ መንነት ስለ ዝነበረ ይኮነን ከምኡ ከይንብል ቀዳማይ ህይወቱ ንፈልጥ ኢና ከመይ ብመንፈስ ቅዱስ ተመሪሑ በኣለቦ መንፈስ ቅዱስ ታይ ከም ዝሰርሐ ስለዚ ብምስ መንፈስ ቅዱስ ኮይና እንድሕር ዓይና ስታይ ክንፈጥር ከም ንኽእል ንገንዘብ ኢና ሰባት ኣብ ክልተ ቦታ ክጠፍኡ ከም ዝኽእሉ መጽሓፍ ቅዱስ ይነግረና እዩ ከም በጊዕ በረኻ ከም ካቲም ኣብ ገዛ እዚ ሓደ ግዜ ካብ ቤተ ታይዳ ጠፊእኻ ንብሎም ሰባት ኣውደ ምህረት ዘይመፁ ይሓቀይ ኣብ ውሽጢ ኮይኑ ዝጠፍእ ኮኒ ኣብቲ ማህሌት ኮይኑ ዝጠፍእ ኣብቲ ቅዳሴ ኮይኑ ዝጠፍእ ኣብቲ ውሽጢ መቕደስ ዝጠፍእ ኮኒ ሒዘ ንበዓር ክንእልሽ ተኮይና ካብ ርእስና ንጀምር ማለት ኣብ ገዛ እውን ጥፍኣት እኒሄ ንኩሎም ግን ዝገርም ወንጌል እዩ ዝረኽቦም ተብ ውሽጢ ዘሎ ይኹን ተብ ደገ ዘሎ ይኹን ዝጠፍኡ ዝርከቡ ስሑታን ዝምለሱ ሓጣን ዝጸድቁ ብስብከት ወንጌል እቲ ሓሙሻይ ዕላማ ስብከት ወንጌል መናእሰይ ኣብ እዋን ጉብዝኖኦም ፈጣሪኦም ክሓስቡ ምግባር እዩ እዚ ሓደገኛ ብሓደ መዳይ ሃፍቲ በቲ ካልእ መዳይ ጥፍኣት ክኸውን ዝኽእል ክልተ መንታ ክስታይ ዝሓዘ ንእስነት እዩ ብኣግባብ ተዘይተታሒዙ ሓደጋ እዩ ንእስነት ብኣግባብ ተተታሒዙ ከዓ ቤተ ክርስቲያን ሓያል ክትከውን ዝገብራ እዩ ስለዚ መናእሰይ ነታ ቤተ ክርስቲያን ጥራሕ ዘይኮነስ ዓለም ሰላም ውዒላ ክትሓድር እውን መናእሰይ ብስብከተ ወንጌል ኣገልግሎት ተሒዝናዮም ጉብዝኖኦም ወርሓት ንፈጣሪኦም ክቅድሱ ይኽእሉ እዮም ማለት እዩ ሰሎሞን ንወለዲ ንቆልዓ እታ ዝኸደላ ዝግብኦ መንገዲ ምርሓዮ ምስ ዓበየ እውን ካብኣ ኣይልግስን بمالتي نجر منأسي دما بموال جبزناها وي بورحت جبزناها فتاريخ ذكر نخلتينا إز مخرنا سلام زيا قدست بيتها كريستيان كي تزناقعت نزي مسارة بمقوار دقا منأسي كميساق تأززتك وخانو كم يوسف كابزموت كهادمو كم سلستو دقيق أو هايمانتهم كصانعو كم استيفانوس نحق الدو كبلو أو أبيات مرت السنة بالتحقيفهم كأول في كاب كحدة منافعنا رحقهم كانوا حيمانوت كحزو كاب حمام كاب أقول فلسفنا رحقهم نبيتك شان كأرو تقرأ أي مننت كيهلوهم كاب زجبر حما معربا وبهل رحقهم نعدي صبوا أزيجا نبيتك كريستيان كانوا عتا أمنتك قانون مقبار أوانو زتقلوا أقراروا مالت أبز أوان زلوت أجمات بزفتح أقراروا حزي علتاوي مدب نمفتسام يكونن أقل السبكة وانجيل كفتسام زلوا وي لما أنت تسبي خدو أي تسبخ النزبل وي دم أنا يمن نجار والفنان مختاتون خون أيكونن زلوا نهبو أقل قلوت سبكة وانجيل أبز أوان زلوت أجمات زفتح ديو زي فتح عند حر كوينو كانت أجمي مالتي سلازي سبكة وانجيل بمسح حق قدام النتيبنا كنسرح زقبا يزول امنات جل زين تا زي كوين جن نقبل له اي نقبل له كوحت الناس تقاربه حدا قالني
كوحتنا استقارب حدقة أو كرباي علامو بزي بحصيرو تغليصنا يو ربح سبكة ونجيل تايو أو كله إنا نملس منفساو ربح الله سقاوي ربح الله علامة سبكة ونجيل أو زبر سي كم زرعنا يو سبكة ونجيل يأمانيا أو هايمانوت نمسا أمنتي أو هايمانوت كسألعون مقبار أمنتي بمقبار صدق كبرتعون مقبار زتسحتو بنسان نمملاس منأسي أوان سنتهم فتاريهم كسكرون مقبار كاب جبن زرحاقة فريها جزابير زلوا ولدوا ويمحبر سبن مفراي سبات حلينا وحويت كرخبون مقبار بحفشة سلام فقري حدنت فتح الرتعن زلوا عالم المفتار يتأكل تغلل بالله كريه كلنا مالتي نلبام يمخرون نبساي مترس لزخنا أنا وزي وزحل تي إيكونوميا وربحوها تيلنا بيت كريستيان بقيتو ترأساك إلى قبل عطاوي سرح كتساتف يكبر ناي جبس أويان أمر زين ناي جبس أويان يبهن هذا جزء زخنا سلت أنا ساتف سمع هوي كتكت سبكت كتملس لمعات زول مرهل لو ناي جبس أوي تكريستيان يبهن كتكت تسبق كتملس قلنا المعخات ملس كتكلم زوي بمقبار سمين أفريقيا بمبولو بس أمام هرت شفنت ناي جبس أوي تكريستيان يبهن حد قدامات زقل قالوا لهم نوايك دوسات بمسرح يوم سفلتو كلتم إيتن عسرت أربعتان تكالات عنا اللوء كيلاتات عنا اللوء أي زبال لا يقول سويته كريستيان نحنا جن إتا كمان بيننا نمسوات نتكمل لا زبيب وكان نفري الله حنت قرات الله تنادي عبي قرات نقدفو زغنت قصعو زلت ناي مثلا إتهم نتكمل لهم نوايك دسات من يزكفاف لهم نواياتنا انتهي يسرح له أين فلت بيت كريستيان كل نجار أبيدا نجار جن كل نجار كابدك سلازي كتكت سبكت كتملس لمعة زبل أمر حزنا أنت طلعنا تبونجيل زلمع أيمرو نزام درزيا بناي لمعة بركات كمال أخم زفل فلوت دخايه اللونان مالتي هذي رسح زبالة ولا مؤمن يكون رسح زبالة خدان تخدين عند حكوين استايز بحال هلك أوي لا يقدر رسحك خدان زلوس كاهن وين أبيت كريستيان سبي زبل ما الاختصام محلاف كسا أبزيكو يتوزع ناي دخنت ناي ترسح خدان ناي استقدر خدان ملكت منش زخانة أمثيلنا يا تابيت كريستيان جن زينة تا علامين ورن سأنا قلقلتا زخانة نجار يفوون مثلا قدست بيت كريستيان نتوجهات إنها تبعت إنها حجزت نسنفات من تنو أكملكم وزي كله لا تسروا عليكم ويدمها زي فكت يتكاني يسيسي بز أمريرا بزي أمريرا اتهم نزابيت كريستيان زيان نتصرفي مخنيات زخون زلوا أبزي قال عين التسليع قال ما ترجم كيوها ونا تحسسبكم بعالات بأجباب بيت كريستيان تفلتهم بعالات بأجباب كخبروا أبز بعالات زي كسرح زجبوا منفساوي جبرتات الناس رحها اتهم بين أكتاج خمس مط زي فلتو جندما نزاب بيت كريستيان حدا جاهينهم زلون كسريو بمقبال أكين كبمئتاو بيت كريستيان كتمهر يجبأ زين تجارة عودي بمهرتي مرب عساك ملي بحرجة إميته يهلون كدوسان هواريات ننايمن قال مستعزز يوم 153 عسى زمر تيلاس نقويتها مستعزز قالوا مستعزز نتقال مئزاز وا ناي سرح لمدي صقم كينبرو هواريات كاب عسى مصماد يوم تصويعهم سلازي ناي سرح لمدي يكون انت ليتتي بادو كونو زغبرو ناي عسى مهرتي زي بلو دي خوينو تبحر كيبهال حيدا خابي مصيو عندنا خاب عسى مهرتي 20 شوعتن عينت علت عسى لوز بهال بحر قليلا عندنا دما اتغزيدي زي مچون كيبهال عسى نمصمار كاب قطر ليتي يزبلص صبو غزي سرح لمدي ناي عسى مهرتنا هالو نمنتاي مربن عسى ني تراخبن نقالو سلازي تازز طميت دخنت نقالو كاب زي مئزاز كم زنقل زلو انت رأى امهيرنا مولاتنا نخالق نترف انا حدا غزي نابزي ماخلاي مبراق حدا 3 4 غزي زخنا تملاي سلو
ኣብ ሊባኖስ ናይ ግብፅ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስትያን ሓደ ካህን ዘካርያስ ይበሃል ዓመት በዓል ክኸውን ከሎ ነቶም ምእመናን ገዛ እናኸደ ገንዘብ ዝዕድል ንሱ እዩ እዚ ገዛ ከይዱ ንሳ እተው ኸይብል ትናትና ካህን እንታይ እዩ ኣብ በቕሽ እዚኣ ዝተጨበጠ ኢድ ዘርጊሑ ክግስጽ ዝኽእል ልሳን ከምፅእ ይኽእል ኣብ በቕሽዋ እዚኣ እንተይሉስ በቃ ክዛረብ ዝኽእለሉ ኣጋጣሚ ድፍረት ከይህልወና ብምልኣት እንፈልጦ ከይንዛረብ እቶም ምእመናን ናብቲ ዝግባእ መንፈሳዊ ዕብየት ከይነምፅእ ዝገበረና ድኽነት ዝበሃል ስለዚ ንቃሉ ተኣዚዝና ክነልምዕ ዓለም ክትለምዕ እንደገና ንልምዓት እዩ ተፈጠረ ሰብ ተገበራ ዝተባሃለስ ቅድሚ ምርጋም እምበር ድሕሪ መርገም ኣይኮነን ስራሕ ዝመፀ ባዕሉ ዓለም እኮ ናይ ስራሕ ውፅኢት እዩ ስለዚ ቅድስቲ ቤተ ክርስቲያን ካብ ልመና ወፂያ ብኢኮኖሚ ርእሳ እንተኽኢላ ሓደ ክብራ ተሓልዩ ተደማፂት ክትከውን ይገብር ተደማፅነት ኣብ መድረኽ ዓለም ሃፍታምን ድኻን ማዕረ ድዮም እንተኢልና ግልፂ እዩ ናይ ድኻ ቃል መን ይሰምዖ ሓደ ግዜ ናይ ግብፅ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ካህን ሓደ ሰላማይ ሰበይቲ ካህን ደፊሩ ኩላትና ናይ ቀረባ ግዜ ተዘክሮ ስለ ዝኾነ ንዝክሮ ኢና ፖፕ ሽኖዳ እንታይ እዮም ዝበሉ ኣብ መድረኽ ወፂኦም ናይ ግብፅ መንግስቲ ንኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን ግብፂ ይቅርታ ክሓትት ኣለዎ ኢሎም ይቅርታ ሕቲቶም 24 ሰዓት ኣብ ናይ ግብፂ ቴሌቪዥን ኣብቲ ብሄራዊ ቴሌቪዥኖም መደብ ተሰሪሑ ፖፕ ሽኖዳ ብዝመደብዎም ሰባክያን ወንጌል ነዚ ግብሪ እዙይ ክውገዝ ዕድል ሂቡ ናይ ግብፅ መንግስቲ ኣጋጣሚ ናይ ፋሲካ በዓል ስለ ዝነበረፍቲ ከባቢ ከዓ እቲ ንጉስ ኣብታ ቤተ ክርስቲያን ተረኺቡ ይቅርታ ሕቲቱ هيز نحنا عبد العلم إيماننا عبد العلم قداماتنا عبد العلم أبيات كريستياناتنا زبط بدل تايزو نجارزوي لنا خنوكن دحر خوينا أنت خوينا نمبر تهزلاتنا عقم السنة خوينا نمبر تزاريبنا خنسمع عن خيرنا البوليتيكا مريحنا تلو عندهم زايرو نسخة جزع يلو أنجلات يحل ما يبلن خنتنا أبتم أنت خن عرف اللهم زجبو نجارات كي نعرف تحتي لنا خنبر تدفئنا تحتنا يكونن تدفئنا خنبر يجبرنا له سلي تدمات أنتنا كوسخ تغينو دابيت كريستيان بسبكة وانجيل أجل جلوتنا قبل ما عاد كتأت الله أبزي حوي ممهر يما ممهر تفاري أبزي برنامج رأي الله وانجيل نلمعزل بزبالة خمس خدا تصفي جبر قال أي تكالات لمعة تفتر نحرها فتام كوينا تكالات لمعة أبيات تمرت تهنس هذي ناتنا أول عب يوم زمهار زلوا دكنا أبناء من تمرتيتهم كابس أنتم جميرهم وسيدهم يقوبنيو تأسيا تاين مقبار يا زي سلزي توم دكنا أبي يمهاروا له نحنا ناوي تمسينا جنتاي كنجبر نخيل مخانا كانت تكالات عنا هلوا تكالات عنا بمهلوا تاي كم زمتص يفلتيو بزح غزي تدغاغي مزنغار الله ابوታት ካህናት በረከቶም ጽሕና ብፁዕ አቡነ መርሃ ክርስቶስ ብፁዕ ቅዱስ አቡነ አቡነ ጳውሎስ አበይና ተሐከሙ እዮም ምንም ቃሎም ከይሰማዕና ዝሳአናዩ ኣብዚ ከባቢ ዘሎ ነገር ግልጽ ድዩ ብደቆም ዝሕከሙ ተዝኾኑ ብፁዓን አበው ሊቃነ ጳጳሳት بدكم زحكموا تزخون كهنات بدكن زحكمات تزخون أنست كهنات بدكم زحكموا تزخون منكوسات زي كين جبر كمان يو زعز من أنتيلنا تخيت عالم كله تزخل مسار حزنا من نجر كم زي يقولوا سنف نخون زلنا يمثل ما فرين وايك رسات كنون نخلينا خمت عن توزول زنور توفيتهم زحلو أرثوذكساوي صراحتهم زحلو تنحنا نتقامل زلنا نوايات بعلتنا أفرينا بخلت ما دايكن رب حلو سرح عدلون نفتر له إيكونامينا ونعبي له صوري نبرتون نتقاملو بتعمل بزح عينت كتامنا نجرنا هلو إنا سينا أب سرحت جبرنا
قداماتنا أب قبرنا توافيرهم نرسم كيلهم هاتساني إقوال ما وتاكو خونو ناتقبأ بلمنا يوفروا ما نكساتنا بحفشة في الفل تزخونوا ما أخلات بيزنس كله مقباري كاليزين دحر غيرنا نأقل قلتان سعبتان عدل سرح تفتر أبك الناس دخلت رؤي زخنا أبركتوي هلوا كيف توئز فتو على كيف تو عدلايتي أيمنا نمت أي كاثوليكاويت بيت كريستيان أسرت جزء أبناء لمعات قدات تسوى قبل معات سلست وافرة هتسانات كم تعنتو زول كوزي جزء نزي مقطب كحلفه أبز حيز وان كرتحنت نجار معبي السأنو هتسانات زعبي لهم ما أخلات تتعيشهم بيت كريستيان دقة حبيبا عم مقبار سناي بجبري كتسات بسوي كتر حيكون رد أبي زخاتكم من على زي مرد أستا كم تم بيك شيء زوالوا ها تم بيك شيء نقولون تاينا والخيدهم استنسويتهم هم خوينا خين نبر مالتي ما هو ينزل نمبر زوالوا خين هو بق ما حبسي زي تفلت بيت كريستيان كي تمثل بجبري استاتفول خناتات تفتري أبز حيز وان دخاتمنا من يزع بيهم زلوا إنجرات راح اليوم كذا متجوز له عينت تمرت يوم ناتا متجوز عاوز له أو أفتي هل تكال أرجعوا أنا أبيد من يوم ودي قم زلوا تم عد زاز نحو عدي زيك حسوا اللي جبا بسنك سنفنا أما ترشاب زي أخبل زدلي بسنك سنفنا أنا بيت كريستيان ندك أزيت خون كين أمثلة بسنك ناتنا سنفنا ندك أزيت خون بيت كريستيان كي تبان أب كفل خلته زي كفل حدا بخمزي ولا ترينا كفل خلته جعزو سبكة ونجيل كابت مال خصاب لبي زي أنا بتجري زولو ترحيه تناي خستاي ما بقى سجيرنا تناي مجمري أنا هاديس كده أب تجري زوريا تاي ناتجبر متيو